شو صار بالجون يا حلو؟ اتأخرت بالوصفة عجوني يا حلو. مين منكم ما بيتذكر هيدي الدعاية؟ مواليد التسعين وينكن؟ القصة بلشت لما عبد الرحمن الحلاب فتح فرع بجوني وحط اعلان عم بيقول فيه صار بجوني حلو. ما طول كتير لرد الدويهي عليه وقال له اتأخرت بالوصلة عجوني يا حلو، نحن بجوني من زمان يا حلو. ومن هون بلشت حرب الحلو، اعلانات، ردود ومشاركات من الناس على ال social media. والذكي بالموضوع انه اثنيناتهم ربحوا بلا ما يدفعوا ليرة اعلانات. الناس صارت هي الحملة الإعلانية، share، comment و memes، والتفاعل عملت ضجة بدل الميزانيات. وفوق هيدا كله دخل العامل المناطقي، طرابلس ضد زغرتا، فصار الموضوع أكل، هوية وتنافس بنفس الوقت. هيدا اسمه marketing war بس بنكهة لبنانية. ويا ريت كل حروب التسويق بتكون قطر وسكر. وهلا انتو قولوا لي، انتو مع الدويهي او الحلاب؟